بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قبل ما أقول أي حاجة صلوا على النبي، زيدوا النبي صلاة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. وقبل ما أقول هنعمل إيه مع بعض النهاردة، اهدوني من إيديكم الحلوة بأحلى لايك بأحلى اشتراك مع تفعيل زر الجرس. يومكم كله هادي ونادي ومليان علينا وعليكم بالسعادة وبالرضا من عند رب العالمين. قولوا أمين. النهارده هتعمل ايه بقى يا ست بسيطه؟ النهارده هنعمل مع بعض حبايب قلبي احلى كبد وقوانص بطريقه حلوه بطريقه سهله ان شاء الله. رغم ان احنا ما احناش جايبين كتير، يعني احنا ولا جايبين كيلو ولا كيلو ونص ولا اتنين، ده احنا جايبين نص كيلو كبد وقوانص. طب نص كيلو كبد وقوانص يا ست بسيطه هتكفي العيله ايام ما يكونوا هيقوموا كده شبعانين ان شاء الله بمكوناتنا الحلوه اللي هنقول عليها وبالطريقه الحلوه السهله. ان شاء الله هتكفي وهتشبح كمان. انا عندي نص كيلو كبد وقوانص، جبتهم نضفتهم حلو ونقحتهم في خل وليمون وملح، سبتهم كده قيمه نص ساعه ساعه الا ربع. قمت ماسكاهم شطفه حلوه، ولما صفوا خالص قطعتهم تقطيع صغير. ايه بقى جنبي منهم هنعمل؟ عندي فلفل بارد وحامي قطعته شرايح، عندي بصل برضو قطعته شرايح، عندي دقة توم مع هريسة، عندي معلقة بابريكا، ملح، ومعلقة فلفل اسود. ان شاء الله بمكوناتنا الحلوة دي هنعمل احلى كبد وقوانص بطريقة سهلة بطريقة بسيطة تشبعنا ان شاء الله. انا جبت طاسة حطيت فيها معلقه سمنه وشويه زيت، واول ما السمنه والزيت قدحوا جامد نزلت بالقوانص بتاعتنا، بالقوانص بس مش بالكبد معاها، وثاني بقى اقلبها لما تتشوح جامد. انزل بنص كميه الفلفل الاسود واقلب بقى، هنزل بالبصل واقلب، هنزل بعد كده بالفلفل بتاعنا، وهنزل بالكبده بتاعتنا. اول ما الكبد والقوانص اتشوحت مع البصل والفلفل انزل بقى بدقه الثوم مع الهريسه، وانزل بقى دلوقتي بالبابريكا والملح وبقيه الفلفل. هنزل بعد كده بفنجان من الميه. بعد ما نزلت بفنجان الميه اللي هيسوي كل الحاجه بتاعتنا والكبد والقوانص وكل هسيبها بقى على النار لما تستوي ونشوف احلى كبد وقوانص. وهي داخله على سوا حبايب قلبي بعصره ليمونه كده زي ما انتم ما شايفين اهو. العصرة الليمونة ده تاخد لنا الكبد والقوانص دي في ناحية تانية وتخليها لنا جميلة. واقلب دقيقتين بقى واقوم قافلة عليها. وادي حبايب قلبي احلى واطعم كبد وقوانص بسم الله ما شاء الله زي ما انتم ما شايفين. والا الريحه بقى ما اقولكمش حبايب قلبي. نكمل بقى اكلتنا عشان الاكل يبقى كامل ياخد العين قبل البق، ونقوم نحضر سفرتنا او طبليتنا اللي هتجمع العيله وياكلوا احلى اكل. ادي احلى واطعم كبد وقوانص عملتها تاخد العين. من نص كيلو عملنا كمية مش انا قلت لكم. جنبي منها شوية بطاطس حلوين، شوية مكرونة، شوية مخلل ايام ما يكون مخلل اللي عندك، شوية عيش حلوين. الف صحة والف هنا عليكم وعلى قلوبكم، واعملوا احلى واطعم اكلة عندنا بسيطة على قدنا بأقل التكاليف بكميات زي ما انتم ما شايفين. اعملوا الاكله الحلوه دي وادعوا للست بسيطه. ما تنسوش الست بسيطه بالدعوه الحلوه تكبر الخاطر، باللايك بالاشتراك، تقولوا لحبايبكم ولجيرانكم ولقرايبكم اوام ادخلوا وتابعوا واشتركوا لمطبخ الست بسيطه وبنوتتها على وصفاتها وعلى اكلها البسيط الهايل باذن الله تعجبكم. ما تنسونيش زي ما قلت لكم في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. واقول لكم يومكم كله هادي ونادي ومليان علينا وعليكم بالسعاده وبالرضا من عند رب العالمين. قولوا امين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.